يعطيكم شيء. ما يستحي على وجهه. انا بجي لك، اصبر. شيخ هلا هلا. لما انت ما تستحي على وجهك. ايش فيك؟ ايش فيك؟ شلون تهدأ ويدل وتمشي عام وتنحاش؟ ايش دخلك انت؟ لمت الادب، لمت الاخلاق. اخ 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 بس منك اخ. هذا الصديق اللي يقولون وذي وذي. اقول لك يا ابو دويش خلاني في السيارة ونزل بيتهم يتعشي وانا قاعد انتظره في السيارة، حتى وخلك في السيارة، حتى ما قال لي تفضل تعشي يا ابو دويش. تمشي وتهد زين. خلاص عاد انت يا بير لا تتدخل. ترم نفسك بس، وليش تهد الرجال؟ شو الاحترام، شو الاخوة، شو الاخوة؟ من ذي قال لك، من اللي قال لك انت صديق؟ من اللي قال لك انت لا لا شيء بيني وبين ولد عمي لا تتدخل فيه، اترك اللقافه عنك، مفهوم؟ لا يكون اعطيك بوكس اكسر بروسك. احترم نفسك بس، احترم نفسك يدك بس وجرب حظك وشوف شو اللي يجيك. احترم نفسك يا ابو دوير. احترم نفسك، احترم نفسك، انت اللي احترم نفسك، انت اللي احترم نفسك. ترى ما جيت برجولك تجيك كف ويجيبك برجولك هنا، انتبه انتبه. هذا ويد له بعد يستناني. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. ما تجي هادي، ما تجي هادي، لازم هذره، لازم هذره. هلا طيب الحمد لله. نعيما. اقول لك نعيما، راح اقعد، راح قلت لك ما تجي هادي. نعيما دقيقة دقيقة دقيقة، اصبر اصبر اصبر، فيني حكه في ديني. في حكه، راح نقرا في حكه. لازم صوتك قبلك. السلام عليكم عمي ابو ابراهيم. احد يلبس نظاره شمسية في الليل؟ لان عيوني شوي فيها. مفتاح سيارتي، مفتاح سيارتي وين؟ استنوني وين؟ ترى سامي راح بسيارة، سامي راح بسيارة. وين المفتاح؟ دقيقة اصبر اطلع لك الزين. اصبر بسرعة بسرعة. مستعجل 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 مستعجل. ويد اللي انحش عين، ويد ما رفيق ولا حسيب. قلت انا اتحسب عليك. شوف تدري ليش متحمس ابو دويش؟ اتوقع والله اعلم، والله اعلم ان عويد اللي بيدفع له اجار. سالفة 200.